لا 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 ما عم تنحمل، لا لا يا صاحبي لا، هيك اكله. اوه. ولحمتنا اليوم من عند جنبك من butchershop.ae. يلا نعمل اطيب وصفه. على رز مغسول ماله منقوع حضيف شوي من العصفر بس كرمال اعطيه لون، هاي الخطوة اختيارية. لحم غنم مفروم مع لية الخروف، ملح، واكيد فلفل اسود والبهارات تبعه، ونقلبهم وندعك. يلا على اللف. لا تكبسوا الحشو، لا تكتروا حشوة، خلي الرز يرتاح وينطبخ على راحته. حنلف بهي الطريقة 1 2 3 4. هذا هو اليبرق تبعنا. يلا على التطبيق. لحم ريش غنم عن جد استرالي بياخذ العقل، ماركة جنبك اللي هي تابعة ل butchershop.ae. 26,000 فص توم. صفوا اليبرق تبعكم، عطوه كبسة خفيفة آخر شي. لازم اللية تعطيها سقسقة أكتر. حنضيف الملح وعصير الليمون، بدنا نتقلها، وإذا ما عندكم تقل حطوا صحن وحطوا زبدية، ضيفوا مي سخنة وعلى النار. وبعد 3 ساعات عم يطبخ على نار هادية. يا عيني، سموا معي بالله وشوفوا. هلا بقى نعمل لقمتنا. توم مرهم، شوية لحمة، اللية مع اللحمة، يبرقتين، وروح يا معلم لوين؟ على مرقة اليبرق، وتغطيسها بلبن متوم. وشطي يا ريالة وقولوا بسم الله. ما بدها أي حكي.